بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ الجدار المشترك العلمي الخيار الفرنسي والخيار العربي في هذه الحصة الجديدة إن شاء الله. وأتمنى أن تكون على صحة جيدة وفي كامل طاقتكم من أجل متابعة هذه الحصة المفيدة إن شاء الله. فكيف ما كتلاحظوا إن شاء الله في هذه الحصة إن شاء الله غنشوف واحد ديكزيرسيس دابليكاسيون. هاد ديكزيرسيس دابليكاسيون على ليتود دو لا باريتي دون فونكسيون نوميريك، يعني على دراسة زوجية دالة عددية. إذا إن شاء الله بالنسبة لنا إن شاء الله نختصر في هذا الفيديو على ثلاثة الأمثلة اللي هي أمثلة مفيدة جدا ستمكنكم إن شاء الله من التخلص من جميع الصعوبات اللي كتعترضكم أثناء طرح مثل هذه الأسئلة. إذا نمر مباشرة الإجابة على المثال الأول. On va passer directement à la correction de l'exemple 1. Bon, l'exemple 1 هو هذا. Étudier la parité de f. D'accord? La fonction f. Donc on a, l'exemple nous a dit que المثال ديالنا كيقول بأن f de x est égal à x au carré moins 4. Donc, avant de déterminer la parité, قبل ما نهضروا على la parité, كتعرفوا بأن la parité عندها la relation مع l'ensemble de définitions. Donc, on va déterminer tout d'abord l'ensemble de définitions. Donc, alors, d de f, quoi est égal à d de f? D de f est égal à r. D'accord? Car f est un polynôme. D'accord? Est un polynôme. Nous avons vu ça. D'accord? Après la détermination de l'ensemble des définitions, نشوفوا deux conditions. نشوفوا واش تحققوا جوج ديال الشروط ولا لا. داكور؟ غنبداو بلا كونديسيون الأولى. الكونديسيون الأولى هي شوفوا واش l'ensemble des définitions اللي هي R واش il est centré par 0 ou non. Bien évidemment. Donc بديهيا أن R غتكون centré par 0. شنو هي centré par 0؟ يعني أي عدد خديتيه مثلا من هاد l'ensemble de définitions اللي هي R واش تيكون المقابل ديالو أو لا. l'opposé ديالو بيان سور غادي يكون. دونك غنجي هنا pour toute x appartient à d de f, on a moins x appartient à d de f. على كونديسيون ولا تحققت. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نكالكوليو f de moins x. Voilà. Donc pour toute x appartient à d de f, on a, d'accord, f de moins x. Voilà, f de moins x, باش نكالكوليوها. بغينا نكالكوليو f de moins x, il est très facile. اش غدير؟ غتمشي ل f de x ديالك اللي هي هادي، ها هي في بلاصة x، هادي ليماج دو x. إلا بغيتي ليماج دو moins x, il suffit de remplacer tout simplement x par moins x. يعني يكفي أنك تعوض x بناقص x، تبقى تزيد ناقص في بلاصة x. داكور؟ فين ما شتي x تزيد ليها ناقص. هادشي اللي غندير أنا. دونك فوالا هي موان x أو كاري موان 4. داكور؟ كما كتعرفو بأن ملي كتكون أو كاري كيتحيد موان، كتولي هنا x أو كاري موان 4. وهادي هي f دو x. كتلاحظو بأن هادي x أو كاري موان 4 هي هادي. داكور؟ هي الأولى اللي كانت عندكم هادي. دونك اشنو ممكن نقولو في هاد الحالة؟ نقولو بأن لا فونكسيون إي بير دو f est une fonction paire. Ça, voilà. On va passer maintenant à l'exemple 2. Voilà l'exemple 2. De la même façon, étudions
la parité de f. D'accord? Dans cette cas-là, on a f de x est égal à l'exemple 2 nous a dit que مثال ثاني تيقول بأن f de x est égal à racine carrée ديال x au carré moins 1. في هذه الحالة هذه اش غادي نديرو عاوتاني on va déterminer l'ensemble des définitions. Donc d de f est égal à في هذه الحالة x appartient à r. حتى في هذه الحالة خصك تحط الشرط ماشي بحال هذيك البولينوم كنكتبوها مباشرة دابا هادي on doit imposer la condition. نحطو الشرط ديال جذر مربع ديما لا راسين كاري. كتعرفوا بأن داك العدد اللي تيكون في الداخل ديال لا راسين كاري خص يكون كبر من أو يساوي صفر. كنحط هاد الشرط هذا وغنجي هنا كتلاحظوا بأن هادي سيت اون إيكواسيون هادي متراجحة من الدرجة الثانية راه درناها في الدورة الأولى. دونك إلا بغينا نديرو لا ريزوليسيون الحل ديال هادي شنو خصنا نديرو؟ أولا غادي نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون نحلو المعادلة x au carré moins 1 est égal à 0 implique يعني أن implique que tout simplement هنايا تلاحظوا بأن عندكم هنا إيدونتيتي غوماركابل متطابقة عامة 3 يستحسن أنك تعملها بحال هكا ولا ما تستعمل الدلتا c'est-à-dire que x moins 1 est égal à 0 ou x plus 1 est égal à 0. D'accord? Alors, x est égal à 1 ترجع هادي لهنا تولي هاد موان 1 تولي 1 و x tout simplement est égal à moins 1. من بعد غادي تجي غادي تحط لو طابلو دو سين. Donc dressons le tableau دو سين. علاش كنحطو هاد لو طابلو دو سين؟ حيت ديما حيت الهدف ديالنا هو هاد لينيكواسيون هادي إلا بغيتي تحلها ديما درناها في لا بروميير بارتي في لو كور ديال في لا لوسون ديال لي زينيكواسيون مع ليكواسيون ضروري خصك دير ان طابلو دو سين حيت هي دو سكوند دوغا حيت من الدرجة الثانية. دونك فوالا غادي تجي هنا غادي دير الطابلو ديالك على هاد الشكل هذا. فوالا إكس موان لانفيني بلوس لانفيني. داكور؟ تجي هنايا غادي تحط لو بولينوم ديالك اللي هي إكس أو كاري موان 1. تجي هنا غادي تحط موان 1 تحط هنا 0 هنا 0. علاش؟ لأن هادو سوسون دو غاسين ديالها ديال هادي السوليسيون ديال لي غاسين دو بولينوم ديالها. دونك هنا إلا بغيتي دير لي سيني ديالك اش كدير؟ كاينة قاعدة اش كتقول لك بأن لو كونطرير دو سيني دو أ هنا في هاد الحالة هي موان حيت أ بوزيتيف هنا بلوس. دونك دي دو اف سامبلومون شنو هي لونسومبل دو ديفينيسيون في هاد الحالة هي البلاصة اللي تيكون فيها لي سين بوزيتيف يعني هاد الانترفال مع هذا. دونك هي لونيون هي موان لانفيني موان 1 union 1 plus l'infini. دابا حنا درنا لونسومبل دو ديفينيسيون. شنو غيبقى لينا دابا؟ هات لينا باش نشوفو لي كونديسيون واش تحققو ولا لا. فوالا دونك لا كونديسيون الأولى ديال لا سيميتري. on va voir واش لونسومبل دو ديفينيسيون ديالنا اسكي لي سونطري بار زيرو ولا واش ممركزة بالنسبة لصفر. نعم. كتلاحظوا بأن هنا هنا موان 1 هنا أي عدد خديتيه هنايا كاين المقابل ديالو هنايا وراه كنت شرحت هادشي في الفيديو الأول. إذا أرجو من التلاميذ الأعزاء الرجوع للفيديو. داكور؟ إذا هنايا غادي نجي هنا. إذا غادي ندير هنا بوغ توت إكس appartient à df on a tout simplement moins x appartient à df. داكور؟ هذا بالنسبة للشرط الأولاني. دابا خصني نشوف الشرط لا كونديسيون الأخرى.
ها هي غادي نمر باش ندير لا كونديسيون الأخرى. فوالا. دونك هنا جو في تيرميني إيسي لا كونديسيون الثانية. شنو خصنا نديرو؟ on a pour tout x غنكالكوليو في 2 moins x pour tout x partie interdite de f on a tout simplement f2 moins x on a f de x نكالكو بعدا ب f de x x au carré moins 1 alors غنجي هنا f2 moins x تيكالا هنايا إلا بغيتي f2 moins x هنا تجي ترومبلاسي x بموان اكس. هنا كانت عندك هنا اكس هنا اكس او كاري. دابا الا بغينا ليماج الا بغينا موان اكس هنا مادام زدنا هنا ناقص حتى هنا غنبقاو نزيدو ناقص في البلاصه كاع اللي فيها اكس موان زان. داكور تيكالا كتلاحظوا معايا بان هنا موان مع او كاري كتحيد كتولي هنا اكس او كاري موان زان. وهادي شنو هي؟ هادي هي اف دو اكس. اف دو اكس. دونك مادام ان لا كونديسيون الأولى تحققت و لا كونديسيون الثانية اللي هي اف دو موان اكس تيكال اف دو اكس دونك تحققت، شنو نقولو في هاد الحالة؟ دو اف ايت اون فونكسيون بحال ليكزومبل الأولاني اون فونكسيون بير. فوالا. إذا نمر للمثال الثالث. إذا فكما تلاحظون إذا المثال الثالث هو كالتالي. إذا troisièmement on a f de x est égal à x sur x au carré moins 1. D'accord? La première des choses à faire, c'est de déterminer l'ensemble des définitions. أول حاجة هي مجموعة التعريف. On a dit de f est égal à x appartient à R. Donc, comme vous voyez ici, la fonction c'est une fonction rationnelle. يعني دالة جذرية. إذا فيها المقام denominateur. Donc غادي نحطو الشرط ديال الدينوميناتور. ديما المقام يخالف صفر. Donc x au carré moins 1 différent de 0. D'accord. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ندير لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي، حيت هادي سي تقريبا هنايا هنا عندكم x au carré moins 1. دونك هادي سي ان بولينوم دو سكوند دوغري. دونك غنشوفو هنا غنقلبو على اكس. شنو خصها تخالف اكس؟ مفهوم؟ شنو هي القيم اللي خصها تخالف اكس باش هاد العدد كامل يخالف لينا صفر؟ دونك الا بغينا هكا كاش غنديرو لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون اكس كاري موان 1 تيكالا 0. دونك الوغ اكس او كاري موان 1 تيكالا 0 implique x moins 1 facteur x plus 1 égale à 0. D'accord. C'est une identité remarquable 3 متطابقة عامة 3. يستحسن نتعاملو مع بحال هكا بلا ما نديرو لو ديسكريمينون. حيت هنا ساهلة هادي. دونك x moins 1 égale à 0. هنا عندكم لو برودوي دو دو نومبر جوج عددين كيساوي صفر، يعني أن إحداهما كيساوي صفر. إذا x moins 1 égale à 0 ou x plus 1 égale à 0. Donc, هنا x égale à 1 ou x égale à moins 1. حتى ce sont de deux équations du premier degré. هذه معادلة من الدرجة الأولى ساهلين. دابا غدير هنا ناقص واحد إكسيتيرا. ترجع موان 1 لوطر كوتي غتولي عندك 1. هنا ترجع بلوس 1 لوطر كوتي غتولي موان 1. دونك دابا اش كتلاحظوا هنايا؟ دونك شنو هما دابا لي فالور؟ شنو هما لي فالور اللي كيكون اللي كتاخدهم اكس و تيكون هاد المقام كيساوي 0؟ شنو هما؟ هي اكس تيكالا موان 1 مع اكس تيكالا 1. كتلاحظوا معايا بان هنا الا عوضتي هنا اكس 1 كتولي عندك المقام 0. نفس الشيء هنايا الا خديتي موان 1 وعوضتي هنا تولي عندك موان 1. دونك هنا 1 مع موان 1 هادي موان 1 هادي مع 1 ما عندهمش لي زيماج.
Donc, il y a l'ensemble des définitions, donc les images. Donc, du 2f est égal à R moins, donc, moins 1, 1. C'est-à-dire, il y a l'ensemble des définitions là. D'accord? L'ensemble des définitions, il y a l'ensemble des réels ayant les images par la fonction f. في هذه الحالة ناقص واحد مع واحد ما عندهمش لي زيماج. دونك شنو هي لونسومبل دي ديفينيسيون؟ هي الأعداد باستثناء كاع لي غيال كاملين باستثناء ناقص واحد مع واحد. دونك هادي غادي نحاولو نعبرو عليها سو فورم دونيون دي زانترفال. دونك شنو هي هادي؟ هادي ديجا شرحتها لكم في ديك لا فيديو الأولى. داكور؟ دونك هنا كتلاحظوا معايا بأن دي دو اف تيكال ا موان لانفيني موان 1 union moins 1 1 union 1 plus l'infini. D'accord? D'abord غادي نشوفوا واش l'ensemble des définitions ديالنا est-ce qu'il est centré par 0 ou non. واش ممركزه بالنسبه لصفر. نعم. كتلاحظي بان اي عدد هنا خديتيه هنايا كاين المقابل ديالو هنا. داكور؟ واي عدد هنايا مثلا ما بين ناقص واحد وواحد غتكون صفر بيناتهم. تلاحظ بأن صفر واحد العدد اللي ما بين صفر وواحد كاين المقابلات ديالهم ما بين ناقص واحد مع صفر. داكور؟ دونك لا بروميير كونديسيون est satisfaite. Donc pour tout x appartient à df, on a bien évidemment moins x appartient à du de f. دابا شنو بقى لينا؟ نكالكوليو on va calculer f de moins x. Je vous la deuxième condition. Donc, pour tout x appartient à df, on a f de moins x c'est égal à quoi? On a f de moins x, il est très facile à calculer. C'est le best. Donc, on a f de x, donc il a pris f de moins x. Il suffit tout simplement de remplacer x par moins x. يعني كيف أنك تعوض x في بلاصة x غدير ناقص x غتبقى تزيد x ناقص هنا. دونك علاش غنحصلو؟ غنحصلو هنايا على دونك كانت عندنا x في البسط في النيميراتور دابا تولي موان x. داكور؟ ها هي موان x. هنا كانت عندنا x أو كاري دونك غتكون هنا موان x أو كاري موان 1 est égal à, bien évidemment, donc il y a moins x, هادي déjà fait 10 fois, d'accord? donc هنايا درنا ميرون تكرار donc moins مع او كاري كتحيد كتولي هنا x au carré moins 1. d'accord? هنا كتلاحظوا معايا بان هادي شوفوا معايا مزيان هاد ليكسبرسيون مع هاد ليكسبرسيون كتلاحظوا بان متقابلان حيت كاين واحد ناقص هنا. دونك هادي شحال غتساوي لكم؟ غتساوي لكم موان تو سامبلومون موان اف دو اكس. مادام ان عطاتنا اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس، اش تنقولو هنايا؟ تنقولو بان لا فونكسيون ديالنا تو سامبلومون سي اون فونكسيون امبير دو اف est une fonction impaire. Fonction impaire. Voilà, et c'est la fin de cette séance. Je vous remercie pour votre attention, mes chers élèves. شكرا على حسن انتباهكم أعزائي التلاميذ، وإلى اللقاء إن شاء الله مع فيديو آخر. أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.